نقطع الفيديو. السلام عليكم الاخوان. واقيلا هادي هي الفريط اللي ضربات مسكين داك الشاب في نواحي كرسيف، كانت فيها double traction DH 400. نشوف واش فيها wagon plat. ما فيهاش ال wagon plat، هادي خاوية. اذا انا غلطت حيت يديرو mise en tête في فاس. المهم اليوم 29 يونيو 2024. حسب لي غتكون شي هوتيل اليوم شي حاجة spéciale، ساعة والو تعذيب على والو فهاد الوغرة هادي، قضاي وصافي. هادشي ما ندير فيها راه قضاي وصافي.